لعاهد الله وعاهد شعب الكويت وعاهدكم أن أبذل قاية جهدي وكل ما في وسعي حفاظاً على رفعة الكويت وعزتها وحماية أمنها لأمنها واستقرارها وضماناً لكرامة ورفاة شعبها متسلحاً بدعم ومساندة أهل الكويت المخلصين سائل الله العون والسداد والتوفيق. أدعو الله في علاها أن تبقى الكويت واحة أمن وأمان ومنبع خير وسلام وأن يديم عليها التقدم والرخاء ويحفظ أبناءها الأوفياء أعزة كرماء في ظل القيادة الحكيمة لسيدي حضرة صاحب السمو الشيخ نواف أحمد الجابر الصباح أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه وسدد بالتوفيق على دروب الخير خطاه ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير